واش الوليدات ديالنا ينفع انهم يتبدلوا ويتغيروا؟ بطبيعه الحال الوليدات غادي يتغيروا. انا خديت بزاف ديال الاسئله ديال الاجوبه، بزاف ديال السلوكيات ديال الوليدات غادي نحاول اليوم نطرحهم، وغيكون 9 ديال الحلول ما بينهم باش ان الوليد ديالك غادي يتبدل ليه السلوك ديالو. مي خاص يكون عند لي بارون شويه ديال الصبر وشويه ديال معامله طيبه مع وليداتهم. كيف قلت كنقول دائما غادي نبداو اول حاجه بنفوسنا، نجلس مع الوليد ديالي فواحد الجلسه فواحد البلاصه مهدنه ومرتاح فيها. غادي نقدم ليه اول حاجه الاعتذار. وي، غادي نقدم الاعتذار لولدي او بنتي. سامحني او سامحيني بنتي، ما كنتش معك مزيان، المشاعر ديالك جرحتهم ليك بالكلام ديالي عن غير قصد. بطبيعه الحال كنت كنعطيك الاوامر بزاف، ما كنتش كنبرر ليك، ما كنتش كنعطيك تفسيرات. اي حاجه كنت كنديرها بلا ما نعطي السبب ديالها، وكنت معاك عنيف او عنيفه. وديك الساعه غادي تشوف قداش عند الوليد او البنيته ان البابا ولا مامون غتقدم الاعتذار. اي حاجه بغينا نعلموها لوليدنا كنبداو من نفوسنا حنا. الحاجه الثانيه والمهمه هو انني نغمر ولدي بالحب او بنتي. نغمروا الوليدات بالحب، بالاهتمام، نعرفوه انه هو اغلى ما عندنا، انه هو غالي وهو في القلب ديالنا، وبلا بيه ما كنساو حنا والو. نعلموه لا فالور ديالو، القيمه ديالو عندنا، وانه مهتمين به بزاف. ديك الساعه غيعرف راسو انه غالي. انت علاش كتضرب هاد التمره كامله ماشي على قبل وليداتك؟ انت كتحمق عليهم وكتبغيهم، وعلاش ما تقولهاش ليهم؟ نكسروا داك الحاجز. راه الوليد الصغير كتعلموا انه يعبر على المشاعر ديالو من خلالك انت. كسر داك الحاجز، قول ليه كنبغيك يا ولدي، نحماق عليك، وعنقو. حتى داك العناق مفيد، سيرتو ليك انت ولا مامون بزاف. نعنقوا وليداتنا ونقول لهم كنبغيوك وكنحماق عليك. نعلموه ان سيدي ربي هو عادل، وانه تيخلق كل حاجه اللي تيخلقها للدور ديالها، وبانه هو ربي عطاه او خلقه وعطاه واحد الصوره زوينه ومزيانه ومكتمله، وانه ربي عطاه واحد الصوره هكا مكتمله وخلقه كانسان باش انه غيكون عنده واحد الدور ودور مزيان ومفيد، وعنده واحد الطاقه اللي مزيانه وايجابيه، وحنا غنخدموا عليها وغادي ننميوها وغنعززوها فيه، وغنربيو فيه بزاف د الاحاسيس وبزاف ديال المشاعر وبزاف ديال الطاقه، وان ربي حتى حاجه ما تيخلقها غير هكاك، وكنبينوا ليه ان الله موجود ونذكروه ديما. الخطوه رقم 5 هو انني نخلي ولدي يكتب، الا كان ما كيعرفش يكتب نكتبها ليه هو كاع الصفات الايجابيه اللي فيه. غادي نكتبهم ونديرهم بدفاتر بالالوان ونعلقهم ليه في لاشامبر ديالو ولا كاع البلايص اللي كيدوز منهم. كاع الطاقه الايجابيه، كاع الصفات الايجابيه اللي في ولدك غادي نكتبهم كما قلنا بالوان وغادي نعلقهم. من بعد هو غادي نشوفه في اي بلاصه، في اي في ليكول ديالو نجح في شي ماده، مثلا لا ليكتور، لو فرونسي، لاغ بلاستيك، في لو سبور، غادي يجيبها وغادي يبدا يفتخر بنفسه على انه هو دار هادي ودار هادي. غتشوف ان السلبيات بداو كيطيحوا والايجابيه هي اللي كتطلع. علاش؟ لانك انت ديما مشجعه وديما معاه. دير ليه واحد الكتاب دفتر، الا كان كيعرف يكتب كيف قلنا غادي يكتب لراسو، الا ما كانش كيعرف غتكتب انت. تكتب ليه انت اي امتحان او دوفوار بسيط، واخا تكون النتيجه ديالو المهم بسيطه، اي انجاز دارو غتكتبوا ليه في الدفتر ديالو، كاع الانجازات وكاع الاشياء الايجابيه اللي داز في حياته واللي دارها غتسجلها في هذاك الدفتر. وغتشوف من بعد واحد 5 ديال السنين او 6 سنوات هذاك الدفتر ملي غيعمر، وهو اون فوا غادي يهزو غادي يبدا يطلع عليه وغادي يشوف انه دائما كان ايجابي. ديما هو غادي تكون
عنده واحد الطاقه كبيره، والسلبيه كتبدا تطائل، كطيح، كطلع عنده غير الايجابيه، وغادي يكون تلميذ وطفل مواظب وجميل ومثالي وتلميذ مثابر، لان هذاك الكتاب دائما يخليه يشوف ديما الانجازات ديالو. كاع لي ماتيغ ديالو اللي كيقراهم، اليوم غينجح في لونغلي، غدا غادي ينجح في لو فرونسي اي انسي دو سويت، غيكون ديما داك الكتاب معاه ومرافقه، لان دائما الانجازات ديالو خص يكونوا قدام عينيه، يكونوا معاه دائما. وحاجه اخرى، ثامن حاجه هو انني خصني نعلم لولدي ان ندخلو يدير سبور. وي، فاش غيكون يدير سبور يعني بيان سور غادي يخدم مع ايكيب، غادي يتلاقى مع ناس، مع وليدات فلاش ديالو، مع داك لونترينور ديالو، يعني غيتلاقى ناس، غيتبادلوا، غيتحاوروا، غيكون عندهم واحد المنافسه اللي منافسه شريفه. غيتعلم انه هو كيدير واحد شي كيدير شي حاجه، عنده واحد الدور. نعلموا الوليد او البنيته كيفاش انه يهدر بطاقه ايجابيه مع نفسه. نعم، عارفين حنا في النهار شحال من كلمه كتبقى تدور لينا في دماغنا؟ هي 50,000 كلمه كتدور في الدماغ ديالنا وكتبقى تدور، ولكن سلبيه. المعظم ديال هاد الكلمات اللي حنا كيدوروا عندنا في الدماغ ديالنا سلبيين. بزاف الناس منكم غيقولوا بصح. لا، نعلموا الوليد انه يبقى يفكر وبكلمات ايجابيه. علاش ما نشدش ولدي ونقابله مع المرايه ونخليه يقول كلمات ايجابيه؟ مثلا الوليد: انا جميل، انا مجتهد، انا ذكي، انا محترم. تاسع حاجه وهي الاهم هو اننا نتعلموا نثقوا في وليداتنا، يعني نعطيوهم ولا نحاولوا انهم نحملوهم شويه ديال المسؤوليه، بيان سور على حساب لاج ديالو كتكون هاد المسؤوليه. الوليد ديالك مثلا انت عندك واحد لا كوموند جبتوها ولو ليفرور غادي يجي، نعطيه هو اللي غيحاسب هذاك لو ليفرور، غنراقبو من بعيد وغنشوفو شنو غايدير. واخا يدير دي فوت ما نقولهالوش، غادي نخليه، يعني ديما ما نحبطوش، نخليه ديما الانجازات وداك الاعمال اللي تيقوم بها هو دائما يكون مشكور عليها لانه قام بها. من تما غيبدا تعزيز النفس ديالو، ديما ديك الثقه غادي تعزز عنده، يعني غادي يكون دائما عارف راسو مهم، وانه تيقوم بواحد الدور فعال ومهم في المنزل. يعني الوليدات المسؤوليه ديالهم كتعطاهم على حساب العمر ديالهم.